Donc هنا شوفوا معايا هاد المسمنه هادي تبارك الله جات منفوخه وجات رطبه وزوينه. شوفوا العجينة اللي كنعجن ديالها كي مزيانه. ان شاء الله غنبارطاجي معكم الفيديو كامل ديال هاد المسمن هذا اللي كيجي رائع. شوفوا معايا محمر ورطب، يعني مورق مزيان بحال ديال البسطيله. شوفوا معايا اللي فيه، يعني انه مخدوم مزيان، ما كنكثرش فيه الزيت ولكن كيجي رائع في الخدمة. نشوفوا معايا تبارك الله دغيا كيتطلق، وشوفوا منين طاب كيجي مورق بحال البسطيله. الصراحة جا رائع.